نايا اشرحي لنا اليوم على شو عزمتينا. okay، ملوخية. حلو. وعنا رز ببازلا. حلو. بس. بس هيك؟ مين طبخون؟ امي. يعني مو انت؟ لا انا ما بعرف اطبخ. يعني اذا طلعوا طيبين ما نمدحك؟ لا بتمدح امي. نمدح امك. لا انت شو حكيت؟ يعني اذا طلعوا مثلا طيبين ما نمدحك لإلك؟ لا بمدح الوالدة. طب وهدول عزمتيهم؟ هلا هاي موجودة هون من الاساس، بس هذا ليش عزمته ما بعرف. انا فقير معفن. شو رايك بالاكل موزو قبل ما تذوقه؟ عم شم ريحه، هاي الريحة انفي لا يخطئ، انا بقول الاكل سوبر ستار. والله انت لا فخانم علي تاكل هوا صوتك. هي ها تذوقوا. يعدمني اياك يا لافا. شوف من الرز. احكي الصدق ها. مثل رزك، مثل رزك. يا جماعة الخير.